يا مساء الفل، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا نسمة ودي قناة نستو تورتن، بنعمل مع بعض 3D كيكس. والنهاردة هنعمل عربية فولكس فاجن او بيتل 3D كيك. اول حاجة عملتها في الكيك بورد، انا ثبت قاعدة اللي هحط عليها العربية، قاعدة مستطيلة، وبدأت احط عليها اول طبقة من الكيك وفوقيها طبقة تانية أصغر، لأن العربية الفولكس بتكون من فوق حجمها أصغر من تحت. وطبعا بينهم حشيت كريمة زبدة، وبعدين بدأت أنحت في الكيك شكل العربية. طبعا عشان أنحت شكل العربية لازم يكون قدامي صورة ليها، سواء على التليفون على الإنترنت أو أكون طبعاها، عشان أشوف كل الديتيلز بتاعتها وأحاول أنفذها. طبعا انا نحت من الكيك، وبعدين في مناطق انا عايزة ازودها لان هي شكلها منفوخ من قدام شوية. فطبعا عشان ازود انا عملت ميكس من الكيك وكريمة الزبدة، دمجتهم مع بعض كويس، طلع لي العجين ده او الخليط ده، وبدأت ألزقه في الأماكن بتاعته بكريمة زبدة. يعني حطيت طبقة من كريمة الزبدة، وبعدين حطيت الخليط ده فوقيها وبدأت أشكله بإيدي لأنه بيكون طري، فأشكله بإيدي عشان ياخد الشكل اللي أنا عايزاه. طبعا غطيت العربية كلها بعجينة الزبدة، ولو حسيت ان في حتة لسه مش مظبوطة، مليانة شوية او محتاجة تتشال منها، بشيل منها واحط كريمة زبدة تاني. والمناطق اللي محتاجة تزيد بزودها برضو. الأماكن اللي أنا عملتها بالخليط اللي هو الكيك مع كريمة الزبدة، بعد ما خلصتها وظبطت شكلها كويس هغطيها تاني بكريمة الزبدة عشان تكون جاهزة ان انا اغطي بالفوندنت بعد كده. بعدين بدأت اغطيها بفوندنت لونه اصفر، وبايدي بدأت امشي على كل الكيرفات بتاعة العربية عشان اظبط الفوندنت عليها. كل الزيادات بتاعة الفوندنت انا شلتها، وعملت مكان للعجل بأي حاجة مدورة بالحجم اللي أنا عايزاه. قطعت أو عملت علامة لشكل العجل وشيلته بالكتر بتاعي. وبعدين بشاليمو بدأت أحدد أكتر الزوايا بتاعة العربية والشبابيك والبيبان، كل الخطوط بتاعة العربية حددتها بالشاليمو.
وبعدين فرغت مكان العجل من الكيك عشان المكان يكفي اني ادخل فيه العجل. وبعدين عملت العجل من عجينة سكر لونها اسود، قطعت برضو بأي حاجة مدورة بالحجم اللي انا عايزاه، وعملت منها الكاوتش بتاع العربية. وبعدين بدأت أعمل الشبابيك من عجينة سكر لونها أسود. قطعت الشكل بتاع الشبابيك ولزقتها، وبيكون تحت الشباك اللي ورا في فتحات اللي هي التهوية بتاعة الموتور، فأنا عملتها بخلة سنان وعملتها بلون أسود، وبدأت أعمل علامات تحت الشباك. وبعدين بدأت ألزق العجل، حطيت وراه كريمة زبدة عشان يلزق فيها. وبدأت أعمل التفاصيل الصغيرة، الخطوط بتاعة العربية والفوانيس والشبابيك. وطبعا العربية الفولكس بيكون ليها زي عتبة صغيرة تحت الباب، فدي عملتها بعجينة سكر برضو. وبعدين سندتها بمنديل لحد ما تنشف، لزقتها بمية طبعا في مكانها، وسندتها شوية بمنديل لأنها لسه طرية وممكن تقع، فسندتها بمنديل لحد ما تنشف، وبعدين هشيل المنديل. ونفس الكلام في الإكسدام اللي ورا واللي قدام. ثبته بخلة سنان كذا واحدة عشان أثبت فيه الإكسدام، وتحتيه برضو حطيت منديل. بعدين بدأت أحدد الحواف أو الزوايا بتاعة العربية أكتر. وكمان عملت الفوانيس اللي ورا، وحبيت ان العربية تكون لونها ميتاليك، فعملتها بلون سيلفر باودر، حطيته على العربية كلها، خلى شكلها ميتاليك، لونها جميل جدا. وده الشكل النهائي للفولكس فاجن بتاعتنا. يا رب تكون عجبتكم. تنسوش تعملوا سبسكرايب لنستو تورتن عشان توصل لكم كل تورتاية جديدة بنعملها، واشوفكم التورتة الجاية. باي باي.